Hello guys. Hello guys. يعني ايه short adjectives؟ الصفات القصيرة. برافو عليكي. الجزء الثاني من الصفات القصيرة. يلا بينا. يلا بينا. What is this? This is a horse. What is this? This is a hamster. Hamster? No, it is not hamster. It's a mouse. But hamster is white. الهامستر لونه أبيض. لكن الفار ده ماوس. ألوان. ماوس. Very good. برضو الهامستر نوع من أنواع الماوس. برافو عليك. طب هنقارن بين الحصان والماوس إزاي؟ أنا هدي جملة وانت تدي زيها. Horse is bigger. Horse is bigger than mouse. Very good. اعملي لي على الماوس. Mouse is smaller than horse. Very good. Excellent. Then يعني من. الصفات المختلفة نوعين. عشان نقارن بين اثنين هنحط للصفة ER. مثلا small. لو ضفنا لها ER بقت smaller. يعني ايه smaller؟ اصغر. اصغر. ما ننساش طبعا من اللي هي ذان. تمام. ما عدا الكلمات اللي فيها حرف متحرك قبل الحرف الاخير. ايه الحروف المتحركة؟ A E I O U. A E I O U. نفهم اكتر. مثلا big. الحرف الاخير اللي فيها جي. إلا قبل جي. اي. اي. فلما بضيف اي ار ما ضيفش اي ار على طول. لا. اعمل ايه لجي؟ ازودها. وبعدين احط اي ار عشان تبقى من كبير الى اكبر. طيب ليه زودنا جي؟ اولا عشان عندي حرف متحرك قبل جي. ولما اضيف الاي ار برضو فيها حرف متحرك. فلازم يحرك الحرف اللي في النص يخليه اتنين. عندي متحرك ومتحرك. متحرك في الاي ار ومتحرك في بيج. مش معقولة هيفضل الجي ساكت. هيحركوه. هيرقصوه. فيبقى اتنين جي. بيجر. طب فات برضو. هنضاعف التي ونحط اي ار. تبقى فاتر. يعني فات. تخين. فاتر. أتخن. تمام. طيب نيو. هل أنا هضاعف الدبليو؟ طبعا لا. ولو؟ طبعا لا. طب اشمعنى؟ في قاعدة بتقول ما عدا حرف الدبليو والإكس والواي والبي والزد ما ضاعفهمش. عشان شكلهم هيبقى رخم. شكلهم هيبقى رخم. نيو معناها. نيو معناها جديد. نيور أجدد. لو منخفض. لو منخفض. طب لور أكتر انخفاض. أكتر انخفاضا. جيت أنا جنب الدبليو ضعفتها؟ لا. لا. لان ما ينفعش اضاعف الحروف اللي زي دبليو اكس واي في زد. ايه معنى لو؟ منخفض. لور اكتر انخفاضا. عشان اذا زودنا دبليو تاني هتبقى شكلها رخم. برافو عليك. وبيخوف. برافو عليك. فهمنا الصفات. يبقى ايه فايدة الاي ار في الصفة؟ بنحط الاي ار على طول. برافو. ايه فايدة الاي ار في الصفة؟ تديني مقارنة بين الاي ار في الصفة. تديني مقارنة بين اثنين. الاي ار في الصفة تديني مقارنة بين اثنين. سمول صغير. سمولر اصغر. بيج كبير. بيجر اكبر. عشان اعرف اقارن بين اثنين.
Goodbye. Goodbye.